مش موجود. محمد، قلت مشتاق لاصحابي بالمدرسة بسوريا، كنت تغني لهم؟ بس كنت عم بتقول بالحلقة كمان انه انت معلم دهان، معلم دهان من قد ايه عم تدرس؟ من سنتين او ثلاثة هيك شيء. بس وقتها جيت على لبنان؟ ايه. قبل بسوريا كنت تدرس؟ لا. كنت بالمدرسة. وهلا ما عاد بالمدرسة؟ لا. عبالك ترجع؟ لا، انه كنت انه عبالي ارجع على المدرسة اكيد. وعلى سوريا اكيد. اكيد. طيب خلينا نحكي شوي عن محمد، هو كيف شايف حاله بعدين؟ بعد هالطلعه هلا على التلفزيون والحماس على الفيسبوك، شو بده محمد؟ بتمنى انه هي تتبناني شركة وانه يصير فنان. يلبق لك. طب خليني ارحب بالمخرج عادل سرحان. مساء الخير. مساء الخير عادل. مساء الخير. اول شيء كيفك عماد؟ نحن مبسوطين انه انت معنا اليوم وحظنا حلو انه ثابت بلبنان. اي والله صراحة انا كمان حظي احلى، بس الصوت الحلو عم بسمعه ما شاء الله. تسلم. بدي اقول عادل انه انت من الناس عن جد المميزين، وخاصة فيما يتعلق بالشيء اللي حتقوله هلا، قوله انت. هلا بدي اقول قبل في شيء هيك قول كثير حلو، الامام علي بن ابي طالب بيقول عادة الغنى في الغربة فقر، والفقر في الوطن يعني شغله كثير حلوة، فكيف اذا حدا فقير وبالغربه؟ يعني هيدي شغله مزعجة كثير، فبفتشي على شيء محل الله يعوض له اياه بمحل ثاني، فعنده هاي الموهبة شخصية كمان. طبعا موهبة كثير حلوة وبتستاهل انه تتبنى عن جد، وان شاء الله برايي بيستاهل انه نصور فيديو كليب. شو رايك؟ لا لا مكيف. قديش مكيف؟ كثير. بدك تصور فيديو كليب يعني مثل كل الفنانين الكبار اللي بتشوفهم على التلفزيون؟ بتمنى. وقد انت للموضوع؟ أكيد. جاهز؟ اكيد. يلا خلص. فيني اطلع بالكليب؟ نعم. في بدك بنت بتحبها بالكليب؟ ما بزبط انا؟ لا. ولا انا نانسي بتزبط بركي. طيب عادل بدي اقول كمان، بدي اطمع بشيء بعد كمان. انا جاهز، انتم بدي اقول انه انت، انا كريم وانت بتستاهل. ايه انت افلامك كثير حلوة، واذا كان في شيء دور خرج حدا بهالعمر نطمع كمان اذا بيلبق؟ لا اكيد انتم بتمونوا. لا انا هلا في ناس بيقولوا كثير انه طيب ليه انه بدك تعمل كليب؟ هلا في سؤال بيتردد، ليه بدك تعمل كليب لطفل لاجئ سوري وما بتعمل للبناني؟ هلا كثير بيصير هلا. لا قلنا في كثير منا ما بيشوفوا فرق يعني. لا هلا الله بيعرف يعني، كثير نحن عم نساعد وعم نجرب نهتم بكل محلات، واصلا في ناس عم تدعم كل هالمواهب الجديدة، في برامج عم تدعم، بالزبط. في ناس بالزبط. عم يدعموا اللي مثل محمد واللي بعمره، هدول بالنسبة لي يعني هدول شغله كثير كبيرة يعني. نحن على كل حال البرنامج مفتوح لكل الجنسيات العربية. ايه. اي حدا بيكون عنده موهبة حلوة يفرجينا عليها، ما مشكلة. بالفيلم الجديد ان شاء الله في اكيد عندي كسر الندى، هيدا اول مرة بقولها على ايه. بعد سنتين من انقطاع عن الهواء مباشرة من عندكم. كسر الندى فيلم جديد فيه كمان اطفال، ادوار كثير كثير حلوة. شو فرجوني محمد وجهه، فرجوني وجهه. اكيد حيكون بالادوار. شو ضحكه كبيرة صارت. اي والله فرحه كبيرة. اي والله تستاهل. تسلمي لي. بس بكره بيكبر بينسى. يلا لا ما رح ينسى. بدي اقول بس كمان انه التلفزيون الجديد كمان عمل مفاجاة لك كمان، انه في زياد كريمة مسؤول المكتب الخاص بهوانا والمكتب الفني بالتلفزيون الجديد كمان. حكى مع الموزع نيكولا شبلي اللي رح يوزع لك هواكم، هواكم TV وراديو كمان. حكى مع الموزع نيكولا شبلي ورح يعملوا كمان تسجيل لصوتك باستوديو، هن كمان رح يقدموا لك هذا الشيء لانت تسجل الغنية اللي بدك تعملها، اللي هي مزيج من اكثر من اغنية، والاستاذ عادل حيصور لك اياها على الكليب وراح تنعرض على هواكم. وانا من عندي عم بقول لك على الجديد. برافو. شو بدك منيح هيك؟ بتسمعنا موال صغير؟ طيب. قبل ما نسكر الحلقة الحلوة دعانة هيك حلوة كثير الفقرة. بدي اقول بس قبل ما ابلش، بدي اقول اللي صاير له لمحمد هلا ما صار لحدا بصراحة. بس لابق له، لابق له لانه اسم الله عليه يعني. طب محمد انت ما بتتعب بس تطرش كمان؟ لا. ما بتتعب بالورشه؟ لا ابدا. هلا بس بدك تشتغل ايمتى، بعد الظهر ولا قبل الظهر؟ انا برايي ليش بنشوف مدرسه كمان؟ هيدا كمان من عندي. خبرك اياها هلا ولا بعدين؟ ليش لحتى يضل يشتغل؟ رح نظبط قصة مدرسه او مدرسه فنية، يعني يا بتتعلم موسيقى يا بتتعلم بالمدرسة بترجع. منيح موسيقى. ايه بخليك بيك هلا تجي، ما معنا بيك اليوم ولا الشغل بيتعطل؟ لا بدي اجيب شغيل ثاني محله لانه شو؟ بخليك اكيد. قل له من هون، قل له على الهوا هون، بابا بدي ارجع على المدرسة او بدي اروح على مدرسه موسيقية. انا بدي انه ارجع على المدرسة الموسيقية. موسيقية بدك؟ طب يلا هلا ان شاء الله يكونوا عم يسمعونا الاشخاص اللي وعدوني ليضلوا على وعدهم. سمعنا الغنية لبعدين انا وياك وعادل نعمل شعار الجديد ليحطونا كمان بال promotion. ايه انه ليه لا؟ يلا موال عن سوريا. يلا. والله بحب سوريا وبعلا كني سوري، والله بحب سوريا وبعلا كني سوري، والله يا أمي بصد العدا بصدري لك كني سوري، لك والله يا عالم السبعة بتسألوني ولكن كني سوري، أنا سوري وبرفع راسي بين العرب. الله. طيب تفضل يا عادل لنتصور معه. محمد please بنعذبك قبل ما نطلع على الفقرة الثانية. بدك شوف شو بدك تعمل قبل ما يجي محمد لما نضيع له وقته. عادل كمان انت شوف شو بدك، انا المخرج هلا. طيب انا okay بدك تعمل اشارة للكاميرا هيك. محمد يلا هيك، نرجع بنعمل هيك، نعمل هيك، نرجع هيك. okay يلا 1 2 3 هيك رجع هيك. okay شرفت. تسلمي. يلا ايد وحده. لحظة شو بدك، شو بدك نور قلي. okay لا مش تليفون هو لانه كاميرا، بدك اياها على التليفون. اعطينا يا محمد على التليفون، قرب بس بسرعة لنلحق الفقرات. على التليفون بدنا اياها. ايه خدها بالعرض اذا بدك. يلا انا مخرجه عامله رسمي. يلا هيك. يلا بدها تسكر التليفون. okay قرب يا محمد. يلا نرجع. 1 لحظة لحظة من الأول، من الأول. 2 3 يلا هيك بعدين هيك. يلا رجع ايدك. ايه عيدوها، شو القصة؟ بنعيدها بعد مرة؟ يلا بنعيدها بعد مرة. قرب. واحد، لحظة لحظة لحظة. 1 2 3 يلا يلا هيك يلا يلا طلعت. خلينا نتابع فقراتنا. محمد خليك قاعد نقدم الريبورتاج بعدين بتروح. عادل ميرسي كثير، ميرسي كثير، يعطيكم العافية. نقول ميرسي كمان لنيكولا شبلي.